اذا نحن ب5 دقائق قبل الفطور. هذه امي جابت الوجبة الرئيسيه. ابي ينظر للمائده. اي والله، نظر ابي للمائده، شكله ما يعجبه التمن. لا والله ما يعجبه، يبيه احمر. اي والله، ابي يبي التمن احمر، وامي تقول له لا تتدخل. هذا وش بيسوي؟ ابي ضرب امي. وهذه حركه، وامي لمخته على الحائط. امي سحلت ابي. اي والله، هذه امي في هذه الدقائق تسحل ابي، والان يتحاورون فيما بينهم. اي والله، لاحظ العصبيه. امي تقول لابي الان: قل لي، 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 لماذا اخترتني واخذتني من بيتي، بيت القوزي والدلال؟ اي والله. هذا مين؟ هذا مين اللي خرج؟ هذا اخي. اي والله، خرج اخي اللي عامل لي فيها انه صايم وتعبان، هو كان غافي. اي والله، عامل لي فيها. هذا ابي وش بيسوي؟ يسحب الحزام ويذهب على اخي. هذا اخي، هذا الحزام وهذا ارضيه. ابي يبحث عن الشاي. وش يبي ابي؟ الشاي، شاي، وين الشاي؟ اي والله، ابي يريد الشاي، الشاي، وين الشاي؟ هذا مين اللي جات هذه؟ هذه مين اللي جات؟ هذه اختي. قلتها سابقا واقولها الان، اختي فاهيه. اي والله، هذه هي الفاهيه، قلبة الصينيه، لا تعرف تطبخ، لا تعرف تسوي اكل، وبالتالي الان نشاهدها وهي تقلب الصينيه. وابي ينظر الي. لماذا ابي ينظر الي؟ ابي جاءني، هذه التمريره، ابي يجيني، ابي مسرع، ابي ينظر، قرب الهرب.